والله العظيم مغاربة ما كيخافوش. غدا حنا عرفنا عندكم ماتش صعيب ان شاء الله ضد نيجيريا، ولكن شوف، ما لوكمان ما اوشيمين ما والو، مغاربة معكم في ال terrain ان شاء الله. دخلوا ال terrain ولعبوا كوره، الله يرحم لكم والدين. حكيمي ومزراوي، بونو، سي ابراهيم دياز، je ne peux pas citer tout le monde، ولكن شوفوا، مغاربة معكم في ال terrain غدا ان شاء الله. شنو كاين في النشيد الوطني؟ شنو كاين في النشيد الوطني؟ بالروح وبالجسد. لعبوا مع votre cœur، قلبه، لعب مع القلب يا صاحبي. الا كاين الواحد العيان خرج يا صاحبي، laisse une autre personne entrer. الله يرحم لكم والدين. شوف، باقي جوج ماتش، لا معكم لا معانا، قسما بالله لا معانا. ما تخافوش، مغاربة ما كيخافوش. شوف، لعبوا مع القلب، والماتش والله العظيم سالا match le premier mi-temps ان شاء الله ça va se terminer ان شاء الله. ديما المغرب، le message je le fais venir du cœur، من القلب ال message. الله يرحم ليكم والدين ان شاء الله. المربوخ، لعبوا مع القلب، والماتش سالا ان شاء الله.